السلام عليكم ومرحبا بكم. معكم مول الاشهار، قناة ديال العقار كتمنحكم باش ديروا اشهار للعقار ديالكم، سواء كرا ولا بيع، كيف ما كان العقار، ارض، شقه، منزل، عماره، فيلا، تجزئه. ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الواتساب 06 35 76 37 27. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. إذا اليوم غادي نعرض لكم واحد فيلا فيها 1000 متر، كتبعد على حد السوالم 7 كيلومتر. الوفات لا تبناو ولا يرجعوا بحال هاد الشكل. اذا غادي نشوفوا كل من برا الفيديو ديالها من الداخل. اذا الفيلا هي هذه، الدخلة ديالها هي هذه. اذا الجرده هي هذه كما كتلاحظوا. هنا الفيلا جات في الوسط وداير بها الحيط كامل. لاحظوا العلو ديالو كبير، تقريبا شي 2 متر ديال العلو. اذا هنا هادي 1000 مبنية كما قلت لكم، فمحفظه مسجله. اذا اللي مهتم بها ما عليه الا يتواصل معايا عبر الواتساب، فقط عبر الواتساب. المكالمات عادية ما كنجاوبش عليها، فقط عبر الواتساب. اذا ها هي 1000 متر محفظة مسجله، الثمن ديالها 90 مليون، 7 كيلومتر على حد السوالم. اذا في الاخير ما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ولا فرصة قادمة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.